السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نحاولو نشوفو واحد المشكل في هاد ال Passat B5. مني كيبدا غادي كيديماري الصباح وكيبدا غادي، الدخان كيدخل للداخل. مني قلبنا وداك الشيء، المشكل عنده في ال flexible ديال الشاكمه، وهاد الاخ راه كان جابو معاه جديد، هو اللي كيعطي شوية الريح ديال الدخان للداخل، بالاخص مني كيكون في الصباح، مني كيكون الموتور يلاه مديماري كيوقع ليه هاد المشكل هذا. واليوم غادي نحاولوا نديو واحد مول الشاكمات باش نبدلوه، نحيدو القديم ونديرو واحد جديد صافي، وما غاديش يبقى داك المشكل، حيت هاد ال flexible تا هو عنده واحد la durée de vie ديالو، مع المدة تا هو مع الموتور كيتململ وداكشي خاصو يتبدل. اليوم غادي نبدلوه. هذا هو ال flexible، راه كيكون في حدا التيربو كما كتلاحظوا، راه عنده ثلاثة البولونات، كيتحيد وكنحلو اللقيه من الوسط وكنحيدو ال pâte moteur، حيت مع ال catalyseur وداكشي معنكشه شوية، حيت مول الشاكمات اللي خدام. كما قلنا راه ثلاثة البولونات كنديرو ليهم ال dégrippant واللقيه من التحت، وال pâte moteur ضروري ديال البواطه خاصها تحيد باش كيخرج مع ال catalyseur معنكش كما كتلاحظوا، واخا كتحل ال fixation ما كيبغيش يخرج، خاصك ضروري تحيد عليه هذيك ال pâte moteur باش يمكن يخرج ساهل كما كتلاحظوا. هما البولونات راه كيكونوا شوية معصين، ولكن ال dégrippant كديروه صافي وكتسنى واحد شوية وكتحل البولونات ديالك. هذه هي ال pâte moteur بعد ما حيدناها، راه صناتها هي ميته كما كتلاحظوا مقطعه، حتى هي راه خاصها تتبدل. ها هي راه جبنا وحده، حيت هي كتكون بياسه وحده بحال هادي، هذيك دابا راه مقطعه، راه خاصها تتبدل. هذه هي اللي كتكون هازه ال boîte à vitesses، كانت مقطعه. ها هو دابا كنا flexible ولينا تاني في ال pâte moteur. ها هو بعد ما حسكنا الراس القدامي ركب بال soudure، دابا الجهة اللورانيه خاصنا تنمشيو للطوموبيل باش ناخذوا العبار، وكنديروا ال repère بطبيعة الحال باش يرجع في البلاصة ديالو، ما يجيش واحد décalage. ها هو دابا جينا باش غادي نقلبوا داكشي واش هو هذاك ولا لا، عاد يسودي. هذا هو القديم بعد ما حيدناه، راه كيكون origine وعندو داك ال ressort كبير داير، هذا راه هو d'origine، ولكن ما لقاش بحالو السيد، كيكون زايد هذا ال ressort هذا الخرجاني، ماشي بحال الاخر اللي شفتو. وكيكون فيه واحد ال ressort هاد ال flexible علاش كيليق دابا، باش مني كتكسيري ولا كتورك على l'embrayage، حيت الموتور كيتزعزع من بلاصتو، الا كانت بياسه وحده راه الشاكمه غادا تهرس. هما كيديروا هاد ال flexible باش الموتور الا مشى على اليمين ولا على اليسار ما كيوقع والو، هذا هو اللي كيتلوى صافي، وديك الساعة الشاكمه ما كيوقع ليها والو. الا ما داروش هذا راه غتهرس. ها هو بعد ما تسوده راح يتجا صغيور واحد شوية، عاد زادوا واحد الطرف. مني كانوا كيسوديو في الجهة اللورانيه حيت زادوها واحد الطريف، بغاو يحيدوا ال tuyau ديال ال graissage ديال التيربو وما يهرسوه، راه كنا تجمعنا وديمارينا وداكشي. جيت انا كنكونطرولي تبان ليا الزيت كيسيل، مني بان ليا الزيت كيسيل بديت كنقلب، ويبان ليا من الدخلة ديال التيربو كان تلوى، ما شدوش هذاك ال boulon التحتاني وبغاو يحلوا الفوقاني ويتلوى ويتهرس. واخا سوداو دابا من الفوق وعاودنا ديمارينا، قلت لهم هادي راه ما خدمة ما والو، عاودنا ديمارينا وبدا كيقطر تاني، قلت لهم لا ما خدامش هادشي صافي. وانا نجي نحيدو، راه عنده هاد ال gougeon هذا وعنده هذوك الرونديلات ديال النحاس، راه كيكون في الخرجه ديال التير ديال الفلتر ديال الزيت. ها هو كيف فين كيكون، هذه هي الخرجه ديالو، وكيدور من ورا الموتور وكيمشي للتيربو. راه معانكش واحد شوية، راه صعيب باش كيتحيد، وعنده fixation ورا ال pompe tandem صافي، وكيمشي للتيربو. على trace ديال الزيت راه كان بدا كيسيح، تلاح فوق ال cache راه تا هو نقيناه وبدا كيسيل لتحت. هما في الاول قالوا لي لا راه من ال reniflard ولا، قلت لهم لا راه ما يمكنش ال reniflard يلوح هاد الزيت كامل، وحنا عا في ال ralenti ال moteur كيدور. ها هو ال reniflard حيت الموتور راه باقي عنده ناضي، ها هو ال reniflard باقي ما فيه لا زيت لا والو، داكشي راه ناضي حيت انا اللي كنت ركبتو ليه. صافي وصلحنا المشكل، ودابا غادي ندبرو على شي tuyau جديد ونركبوه ليه باش ما يبقاش هاد المشكل، حيت هذا الله يحفظ راه يقدر التيربو يمشي فيها وغادي يضيع الزيت بزاف، ويقدر حتى الموتور كاع الا ما ردش البال البومبا ديال الزيت. صافي دابا غادي نجيبو واحد اخر ونركبوه. وهاد ال joint ديال الشاكما تا هو راه كان جابو جديد، تا هو راه ركبوه. صافي دابا ال cache تا هو راه مسحناه وداكشي، غادي نركبو الشي الاخر. ها هو بعد ما ركبناه راه كلشي مزيان. دابا غادي نحاولوا نغسلوا هاد الوسخ هذا داكشي اللي بقى مع la graisse ومع، حيت كنا بدلنا ليها ال kit ديال ال distribution وداكشي، غنديروا واحد الغسله للموتور. هذا هو ال produit، ال produit راه كيكون pur كيتخلط بالماء. صافي كنرشو الموتور كاع هادوك البلايص اللي فيهم الزيت وداكشي، راه كيتباع عند صحاب مواد التنظيف ديال السيارات، كيتخلط مع الماء. صافي كترش كاع البلايص اللي فيهم la graisse وفيهم الوسخ وداكشي، كترشهم وتخليهم يرطابوا واحد شوية، وكتحك الا كانت عندك شي pinceau كتحك دوك البلايص اللي معنكشين شوية. صافي كتخليه يرطاب، مني كيرطاب كتضربو بالماء. ها هو بعد ما ضربنا بال produit وداكشي كما كتلاحظوا، فخليناه ترطاب مزيان، ضربنا داك ال refroidisseur كاع البلايص اللي معنكشين رشينا عليهم بشوية باش داكشي ملي ضربو بالماء كيخرج كامل، كيولي الموتور ناضي. ها هو الموتور بعد ما تغسل كما كتشوفوا، شو القرعة كيفاش، ال bouchon كيفاش ولا، هادي حتى هي كيفاش ولات، هادشي كيفاش ولا. ال refroidisseur كان كاع موسخ وداكشي، ال filtre، l'alternateur، ال collecteur، داكشي راه ولا جديد تبارك الله. داك الصدا كاع اللي كان هنايا وداكشي كلشي حيد، راه عاد تنقى. حتى التيوات راه كانوا باهتين، شوف ال produit كيفاش ولا داكشي ناضي تبارك الله. وهنايا راه كلشي ناضي، ال cache التحتاني تا هو كلشي تغسل، كلشي ولا هو هذاك. هو هادشي اللي كاين، وبغيت نشارك معكم هادشي. هنايا تاني ها هاد البلاصة هادي راه كاع كانت كاع مقريبيه، ولا داكشي راه مليح تبارك الله. الواحد مرة دابا الا كان شي fuite ولا هادي كيبان. ها ال pompe tandem تا هي هنايا راه كانت حالتها، الا شفتوا الفيديوهات الاولين راه كيفاش كان هادشي. دابا هاد ال reniflard راه ملغي، دابا ما تبقى تزيت ليه حتى حاجة، ديما لا دار الموتور غادي يتغبر صافي. راكم شفتوا دابا الفرق قبل وبعد، وهادشي اللي كاين. ونتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. هاد الفيديو راه درنا حلقنا عليه حتى من الداخل وداكشي كانت حالتها، ها هو داكشي من الداخل راه ولا ناضي، كانت كاع مكرفصه ولات ناضيه. هنايا راه ولا كلشي داكشي مليح، كانت كاع مكرفصه. ال coffre ها هو ولا داكشي ناضي. هو هادشي اللي كاين، ونتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم هاد الفيديو وتكونوا استفدتوا منه. والسلام عليكم.